ما اصيح اخ، ما التفت بين اني وياه، ابد ما التفت والقاه واقف. خلاص. ابد ما التفت من اني وياه، القاه واقف بسدي، ومن نتعب يقول لي تعالي بحضني. الله اكبر. ربي دامه احكي لهم عني وابد لا سكتين. اذا الله عنده خاطر يمك كافي. بكل مرة من الضعفين تلقيه واقف، قولي لهم قال لي ابد لا ثقيل، بس ثقة بيه. واقلب لك هاي الدنيا. ويقول ابقى احكي لهم شو اسمه عني.